الله وبركاته. دكاترة المرة اللي فاتت اتكلمنا عن مجموعة كويسة كده من الأمراض. اتكلمنا عن الألانين وقلنا في نوع اسمه ألفا ألانين عرفناه بالتفصيل، ونوع اسمه بيتا ألانين جمعناه من كل حتة كده وجمعناه مع بعض. وقلنا كمان إن في أمينو أسيد يسمى سيرين، خدنا السيرين بالتفصيل. وكمان سيادتك اتكلمنا عن الثريونين الاثنين مع بعض، سيرين والثريونين سميناهم هيدروكسي امينو اسيد. وبدانا الحديث في الاسيديك امينو اسيد وخدنا اول واحد اسيديك ويسمى جلوتاميت. قلنا الجلوتاميت از نون اسينشال امينو اسيد عشان فورمت باكتر من طريقه. اول واهم طريقه تصنيع الجلوتاميت الكيتو اسيد بتاعه اللي اسمه الفا كيتو جلوتاريت وده طريقتين. اول حاجه سيمبلي باي ترانس امينيشن، وكمان ممكن بالريفرسال بتاع بنزين اسمه الجلوتاميت دي هيدروجين. يبقى دول الطريقتين اللي بصنع بيهم الجلوتاميت من الالفا كيتو. كمان ممكن اصنع الجلوتاميت من 3 امينو اسيد مجتمعين اسمهم جلوتاميت فاميلي، وهم ارجينين وبرولين وهيستidine. الارجينين يدي اورنيثين ثرو اليوريا سايكل. الاورنيثين بعمل له ترانس امينيشن على الدلتا كاربون يديني جاما جلوتاميت سيمي الدهايد. اللي بنزين اسمه جاما جلوتاميت سيمي الدهايد ديهيدروجينيز يدخل اتوم اوف اوكسجين يبقى عندي جلوتاميت. والسكه دي ريفرسبل، يعني ممكن الجلوتاميت يديني اورنيثين ثم ارجينين. كمان البرولين بنزين اسمه ديهيدروجينيز يديني ديهيدروبرولين، والديهيدروبرولين بنزين اسمه هيدروليز افك جلوسيتك يديني جاما جلوتاميت سيمي الدهايد. اللي بالديهيدروجينيز تدي برضه جلوتاميت والسكه دي ريفرسبل، يعني ممكن الجلوتاميت يرجع ويدي برولين. كمان الهيستidine ممكن يدي جلوتاميت. ليه؟ الهيستidine ثرو الميتابوليزم بتاعه يدي مركب اسمه فاجلو، والفاجلو اللي اسمه فورميمينو جلوتاميت يدخل تي اتش اف ويطلع فورميمينو تي اتش اف يبقى عندي جلوتاميت، بس السكه دي irreversible. يعني الهيستidine gives glutamate but glutamate cannot give الهيستidine لانه essential amino acid. طيب ايه الجلوتاميت؟ جلوكو ولا كيتو ولا ميكسد جلوكوجينيك. ليه؟ عشان بيدي الفا كي جي، والالفا كي جي انترميديت في كريبس سايكل وبالتالي يقدر يدي جلوكوز. طب تعالى الامبورتنس اوف جلوتامين، ودول قسمناهم ثلاث حاجات. امبورتنس اوف جلوتامين نفسه، وامبورتنس اوف جلوتامين، وامبورتنس اوف ايمايد جروب اوف جلوتامين. قلت لك دي اطول امبورتنس لامينو اسيد في المنهج، وغايه في الاهميه. ولو قعدت تقرا كده كلام سايح في بعضه مش هتفتكر حاجه، فانت قسمها زي ما بقسمها كده. امبورتنس اوف جلوتامين زيه زي اي امينو اسيد سينثيسيس اوف ايه؟ اوف البروتين. وعشان هو اسيديك امينو اسيد هقول ايه؟ جيب البروتين اللي بنشربه. والكلام ده يتكتب. الكلام ده انا ما بكتبوش على البورد بس يتكتب، لازم يتكتب في الامتحان. بروتين سينثيسيس وبيدي البروتين ايه؟ نيجاتيف بريشر. طب ايه بقى وظايف بجد بقى؟ قال لك والله تصنيع 3 امينو اسيد اللي هم مين؟ الارجينين والاورنيثين والبرولين. اوعي تقول ايه؟ لا، ارجينين برولين واورنيثين. كمان تصنيع ترايبوبتايد اسمه ايه؟ جلوتاثيون. كمان تصنيع مركب ليه علاقه باليوريا سايكل اسمه ايه؟ ناك ان اسيتايل جلوتاميت بيجي من الجلوتاميت بالناك سنسيت. كمان تصنيع الجابا، هو الجلوتاميت بيدي الجابا باي ايه؟ باي ايه؟ دي كاربوكسيليشن. بنزين اسمه ايه؟ فاكرين؟ جلوتاميك اسيد دي كاربوكسيليشن. ده حتى لما انا محتاج كوانزيم اسمه ايه؟ بي وبي 6 ديفيشنسي ممكن يعمل كونفالشن. ليه بقى؟ عشان مفيش بي مش هعرف اعمل دي كاربوكسيليشن للجلوتاميت، الجابا يقل يزيد الساينابتيك ترانسميشن ويحصل كونفرجن. كمان الجلوتاميت بعمل له كاربوكسيليشن على الجاما كاربون، وده بمساعده فيتامين كي، ودي جاما كاربوكسي جلوتاميت، ودي امبورتنت فور بايندينج اوف الكالسيوم في البون بروتين اللي اسمه اوستيوكالسين،
وكمان سيادتك في بروتين فاكتور 2 7 9 10. كمان الجلوتامين بانزيم اسمه جلوتامين سنتيتيز يدي جلوتامين، وسيادتك بشبك فري امونيا في الجلوتامين، وبشبك الفري امونيا دي في الالفا كاربوكسيل ولا في الجاما كاربوكسيل؟ الجاما كاربوكسيل. الجاما. ليه الجاما؟ عشان سيادتك احافظ على الالفا كاربوكسيل انتكت. ليه؟ لان الجلوتامين يدخل في تصنيع البروتين. والانزيم اللي بيبني جلوتامين سميناه جلوتامين سنتيتيز موجود ليفر وبرين. واضافه امينو جروب على اي اسيدك امينو اسيد محتاج هاي انرجي. فتصنيع الجلوتامين يدخل اي تي بي يطلع اي تي بي وبيو. دايما كده يا جماعه. اضافه امينو جروب على الجلوتامين عشان ابني جلوتامين، او على الاسبرتين عشان ابني اسبرجين لازم هاي انرجي على طول. فدخل اي تي بي طلع اي تي بي، وعشان كده الانزيم اسمه جلوتامين ايه؟ سنتيتيز بنيت جلوتامين. وممكن الجلوتامين اكسره لجلوتاميت وامونيا بانزيم اسمه ايه؟ جلوتامينيز. قلنا جلوتامينيز موجود فين؟ موجود في الليفر وموجود في الكبد. ده وظائف الجلوتامين نفسه. كمان الجلوتامين ليه وظائف هقولها بالتفصيل عشان ايه؟ كنا مستعجلين شويه المره اللي فاتت. ايه الامبورتنس اوف الجلوتامين؟ احنا خلصنا الجلوتامين. ايه بقى وظائف الجلوتامين؟ قال لك والله تكوين الجلوتامين دي طريقه للريموفال اوف الامونيا. يبقى مهم عشان الريموفال اوف الامونيا especially from the brain. يبقى تكوين الجلوتامين هي احد طرق التخلص من الامونيا especially من البرين. كمان سيادتك مهم الحاجه اسمها ديتوكسيفيكيشن. فعلا. لو تفتكر كان الجلوتامين بيبايند مع فينايل اسيتيت ويدي فينايل اسيتايل جلوتامين اللي بينزل فين؟ في اليورين. الرياكشن هو الرياكشن، بس اكوردنج تو الغرض من الرياكشن ايه؟ انا الرياكشن ده خدناه في التريتمنت اوف هايبر امونيميا. فلو الشخص عنده هايبر امونيميا وعايز اعالجه اديله انا فينايل بيوتريت اللي يعمل فينايل اسيتيت اللي يبايند مع الجلوتامين وينزل يورين. يبقى انا قللت الامونيا اللي هتطلع في جسمه. ولكن لو واحد عنده بويزنينج بالفينايل اسيتيت وعايز اعالج الفينايل اسيتيت بويزنينج ده، انا بايدي اديله مين؟ جلوتامين. فالجلوتامين يبايند مع الفينايل اسيتيت ويعمل فينايل اسيتايل جلوتامين ينزل يورين. فالرياكشن هو بس انا الغرض من الرياكشن ايه؟ اللي مهم قوي بقى ولازم تعرفها عن ظاهر الخلق واللي انا بعيد عشان خاطرها مخصوص، ان جلوتامينيز activity is increased in cases of الازيدوزس. يعني وقت الازيدوزس بيزيد نشاط الانزيم اللي اسمه جلوتامينيز في الكدني. ليه بقى؟ يقول لك يا سعاده الباشا لو في ازيدوزس ده معناه ان في اسيدز كتير في جسمك. وده معناه ان البي اتش قلت. وده معناه الميتابوليك رياكشن هتقف. وده معناه ان جسمك لازم يعمل كومبنسيشن عشان يرجع البي اتش تاني نورمال. مين اهم حاجه تعمل كومبنسيشن؟ قال لك الكدني. الكدني دي اهم حاجه تعمل كومبنسيشن. الكدني تعمل كومبنسيشن ازاي؟ تروح جايبه الاسيد اللي زايده في الدم دي وتعملها اكسكريشن فين؟ في اليورين. والكدني تفضل ترمي الاسيد في اليورين لغايه البي اتش بتاع اليورين ما توصل لكام؟ ل4. خلي بالك البي اتش اوف اليورين نورمالي 6.9. فاليورين بيبقى سلايتلي اسيدك. انا رميت فيه كميه كبيره من الاسيد لغايه ما بقى 4. البي اتش بقت 4، الكدني كانوت اكسكريت مور اسيد في اليورين. لان اقل من 4 هيبقى هايلي اسيدك ويعمل انجري للابيثيليوم بتاع اليوريثرا والبلادر وبوظ كل الدنيا. فاخره 4. بعد كده ما اقدرش. طب ما اقدرش ازاي؟ ده لسه في اسيدز كتيره قوي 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 في الجسم وعايز ارجع البي اتش نورمال تاني. قال لك وقتها يزيد الاكتيفيتي اوف انزيم اسمه جلوتامين سينثيتيز وده موجود اهو في البرين وفي الليفر. وابني جلوتامين. الجلوتامين اللي اتكون في البرين وفي الليفر يروح الدم ومن الدم يوصل فين؟ في الكدني. يلاقي في الكدني انزيم اسمه جلوتامينيز الاكتيفيتي بتاعته عاليه قوي. فالجلوتامينيز يكسر الجلوتامين الى جلوتاميت وامونيا. يقول لك الجلوتاميت سيادتك يروح تاني الدم
عشان يروح الليفر والبرين مره ثانيه ويشيل امونيا جديده. الامونيا اللي في الكدني دي تروح شابكه مع بروتون، وامونيا مع بروتون تعمل حاجه اسمها امونيوم ايون NH4 اللي سيادتك تنزل في اليورين. انا كده ضربت عصفورين بحجر واحد، كان في بروتون موجود في الدم ومقلل البي اتش، رحت خدته ورميه في اليورين. كان الامونيوم ايون اللي نازل في اليورين ده بيزك، فرفع البي اتش اوف اليورين، بدل 4 بقت 5، وبالتالي كدني كان كونتينيو وري اكسكريت مور اسيد في اليورين وتصلح البي اتش. فعشان كده الجلوتامينيز اكتيفيتي بتزيد في حالة الاسيدوز. والكلام ده مش جديد، الكلام ده خدناه في الهايبر اوزمولار كوما. فاكر لما قلنا في الهايبر اوزمولار كوما بيزيد نشاط الجلوتامينيز عشان في اسيدوزس وعشان كده بيحصل كونفالجن؟ فاكر؟ ما في الهايبر اوزمولار كوما كان في نقص في التيشو برفيوجن وعشان كده في اسيدوز. طب انا عايز اصلح الاسيدوز دي، فسيادتك يتصنع جلوتامين في البرين وفي الليفر، والجلوتامين يروح الكدني، والجلوتامين يتكسر بالجلوتامينيز لجلوتاميت وامونيا، والامونيا تشبك مع بروتون تنزل في اليورين. انا بصلح الاسيدوز، وكان وقتها كل الجلوتاميت اللي في الجسم يتحول لجلوتامين، وما كانش يتبقى جلوتاميت اصنع بالجابا، فكان بيقل الجابا في الهايبر اوزمولار كوما ويحصل كونفالجن. ليه حصل كونفالجن؟ عشان في اسيدوزس، وطالما في اسيدوزس هيزيد تصنيع الجلوتامين، فكل جلوتاميت شفتت ناحيه تكوين ايه؟ جلوتامين، وما تبقاش جلوتاميت ابني بيه جابا، فكان بيحصل كونفالجن في حالات الهايبر اوزمولار كوما. طب ده اللي اسمه امبورتنس اوف الجلوتامين. نكمل بقى ايه الامبورتنس اوف الايمايد جروب اوف الجلوتامين. ودي ساعات تيجي لوحدها في الامتحان، يقول لك give an account on importance of الامايد جروب اوف جلوتامين. لو عايز اجمعها بحروف كلمه بابان، بحروف كلمه ايه؟ بابان. قال لك البي مهمه للبيورين سينثيسيس، بصنع بيها بيورين. هو ايه الامينو اسيد اللي خدناه قبل كده بيدخل في تصنيع البيورين؟ جلايسين يا فشل. كان بيدي سي 4 و5 وان 7 وفي البيورين، وكان بيدي 4 من تي اتش اف اللي بيدي سي 2 وسي 8. هنا برضه ايمايل جروب اوف جلوتامين مهمه لتصنيع البيورين. عارف ليه؟ قال لك عشان بيديني ان 3 وان 9 وفي البيورين. وكمان سيادتك مهم لتحويل اكس ام بي الى جي ام بي. بحول الزانثوسين مونوفوسفيت لجوانوزين مونوفوسفيت. الكلام ده وانت بتذاكري يتحفظ معاكي كنباهه، ما اتحفظش معاكي ما تقلقيش، هناخده في البرين ميتابوليزم بالفورمولا وهتحفظوه غصب عنكم ان شاء الله. بس حتى لو مش هتحفظه اكتبه هنا. ليه بقى؟ عشان سيادتك لما نخلص المنهج وانت بتراجع هيثبت اكتر لما تلاقي مكتوب في البيورين ومكتوب في الجلوتامين. فهمت ازاي؟ فاكتبه. ساعات كده ما بيبقاش كاتب، لا اكتب ايه بالظبط. ليه؟ عشان تقراه هنا وتقراه هناك فالمعلومه تثبت. يبقى في البيورين بيديني ان 3 وان 9 وفي البيورين وبحول بيه اكس ام بي لجي ام بي. مش عايز صوت بقى. طب ايه كمان؟ قال لك الايه مهم لتصنيع الاسباراجين. هو ايه الفرق ما بين الاسبارتيت والاسباراجين؟ اسبارتيت وحده امينو جروب، اسباراجين 2 امينو جروب. طب هل الاسبارتيت عشان يبقى اسباراجين يقدر ياخد امينو جروب من فري امونيا؟ لا. الامينو اسيد الوحيد اللي يقدر ياخد امينو جروب من فري امونيا هو جلوتاميت، يبقى جلوتاميت. طب لو عايز اسبارتيت تبقى اسباراجين، اخد الامينو جروب منين؟ قال لك من الايمايل جروب اوف الجلوتامين. وبالتالي جلوتامين important for formation of asparagine from الاسبارتيت. عشان اسبارتيت تبقى اسباراجين هاخد امينو جروب من الجلوتامين، فدي importance كمان. ايه كمان؟ قال لك مهم لتصنيع البايريميدينز. الايمايل جروب اوف الجلوتامين مهمه للبايريميدين سينثيسيس. ليه بقى؟ قال لك والله عشان بصنع منها كربامويل فوسفيت. كربامويل فوسفيت خدناه 3 سنين، خدناه فين ده؟ يوريا سهل. فعلا كان بيتصنع بنزين اسمه كابس 1.
بس كان في انزيم تاني اسمه كابس 2 برضه بيصنع كربامول فوسفات سيادتك، بس ده في البيرميدين سينسز. وكان سيادتك عشان اصنع كربامول فوسفات محتاج 2 اي تي بي ومحتاج سي او 2 ومحتاج امينو جروب. كان الاثنين اي تي بي هم والسي او 2 هي بس في فرق ما بين السورس اوف الامينو جروب ما بين الاثنين. كان السورس اوف الامونيا في كابس 1 ايه؟ فري امونيا، بس في كابس 2 بتاع البيرميدين ايه؟ جلوتامين. وبالتالي سيادتك الامينو جروب اوف جلوتامين مهم التصنيع بيرميدين عشان بتديني كربامول فوسفات. بتدي الامينو جروب اللي ببني بيها كربامول فوسفات، وتصنيع كربامول فوسفات هي اول خطوه في تصنيع البيرميدين. ايه كمان؟ يقول لك برضه الامينو جروب اوف جلوتامين مهمه لتحويل اليو تي بي الى سي تي بي. بحول بيها يو تي بي لسي تي بي. فكرر كلامي، لو الكلام ده اتحفظ معاك دلوقتي كلام ما اتحفظش معاك هناخده بالتفصيل وفي الفورمولا في البيرميدين. بس لو حتى مش هتحفظه اكتبه عشان وانت بتراجع تقراه هناك وتقراه هنا فيثبت معاك اكتر. طب ايه الايه؟ قال لك الايه مهم لتصنيع الامينو شوجرز. امينو شوجرز او ساعات بنسميها شوجر امينز، يعني شوجرز شابكه في امينو جروب زي الجلوكوزامين، جلاكتوزامين، فروكتوزامين. فدي عباره عن شوجر شبكت فيها امينو جروب. جبت امينو جروب منين؟ اميد جروب اوف جلوتامين. مهمه تصنيع الامينو شوجر. والان بيقول لك مهمه عشان اصنع نيكوتيناميد. ايه النيكوتيناميد؟ باي بي كام؟ بي 3 فيتامين بي 3. وبصنع النيكوتيناميد من النيكوتينيك اسيد عن طريق اضافه ايمايد جروب. بجيب ايمايد جروب منين؟ ايمايد جروب اوف جلوتامين. لو تفتكر النيكوتيناميد دي بصنع بيها حاجه اسمها ناد وناد بي. فاكر الناد والناد بي داخل فيهم النيكوتيناميد. يبقى الايمايد جروب اوف جلوتامين ساعات بتيجي في الامتحان الوظيفه بتاعتها بحروف كلمه ايه؟ اسمع بابان قول معايا بيورين سينثيسيس يدي ان 3 وان 9 واحول اكس ام بي لجي ام بي. اسباراجين سينثيسيس هي السورس اوف الامينو جروب اللي بحول فيها اسبارتيت لاسباراجين. بايريميدين سينثيسيس ليه بعمل كربامول فوسفات وبحول يو تي بي لسي تي بي. وكمان يا باشا تصنيع الامينو شوجر وتصنيع النيكوتيناميد من النيكوتينيك اسيد ده وظيفه الجلوتاميت. خدنا وظائف جلوتاميت نفسه، خدنا وظائف للجلوتامين، وخدنا وظائف ايمايد جروب اوف جلوتامين. هيا بنا الى تاني اسيدك امينو اسيد. يلا يا باشا. وتاني اسيدك امينو اسيد هو اسبارتيت. يلا يا باشا. أول كلمة تعرفها في أي أمينو أسيد إيه الاستراكشر بتاعه؟ أسبارتيت اسمه ألفا أمينو ساكسينيك. CH2COOH شابك في CHNH2COOH ألفا أمينو ساكسينيك. ولو بصيت ده فيه 2 كربوكسيل جروب وواحدة بس امينو جروب، يعني هو اسيدك امينو اسيد. لو انت مش بتحب الاستراكشر اعرف فيه كام كربون؟ 4 عشان اعرف في الكيتو اسيد. الصبح قالوا لي الكيتو اسيد بتاعه الفا كيتو بيوتريت، ده صح ولا غلط؟ طبعا غلط. لان برافو عليك برافو عليك يا احمد متألق. يبقى سيادتك 4 بس 2 كربوكسيل. الالفا كيتو بيوتريت ده 4 بس واحدة كربوكسيل. لكن ده 4 و2 كربوكسيل، فعمر الكيتو اسيد ما يكون الفا كيتو بيوتريت. الكيتو اسيد خدناه قبل كده في التفاعل بتاع الاي اس تي. الكيتو اسيد بتاعه هو الاوكزالو اسيديت. يبقى الكيتو اسيد اوف الاسبارتيت هو اوكزالو اسيديت. ليه؟ عشان فيه 2 كربوكسيل جروب. طب نبدا رحلتنا مع الاسبارتيت ونطبق ال4 جمل عليه. اول جمله هو اسينشال ولا سيمي ولا نون اسينشال؟ يبقى الاسبارتيت نون اسينشال. وطالما نون اسينشال يبقى ينفع يتصنع في الجسم. فلازم نقول سيادتك ازاي بيتصنع في الجسم. هو خدنا طريقه لتصنيع سيادتك الاسبارتيت. بيتصنع ازاي بقى؟
من الاوكسالو اسيتيت بانزيم اسمه AST. فاكر تفاعل AST؟ كنت بجيب الاسبارتيت وده امينو اسيد وفيه امينو جروب، وبجيب الالفا كي جي وده اشهر كيتو اسيد، وانقل امينو جروب من اسبارتيت لالفا كي جي، فالالفا كي جي يصبح ايه؟ جلوتامين. ايوه كده برافو عليكم. والاسبارتيت يبقى مين؟ اوكسالو اسيتيت. الانزيم كان اسمه ايه؟ AST ومحتاج وريفرسبل ولا ريفرسبل؟ ريفرسبل، عشان كده ممكن اجيب اوكسالو اسيتيت وجلوتامين اطلع فوق الفا كي جي واسبارتيت. يبقى هيقول لي explain why aspartate is not essential amino acid. اقول له being formed from الاوكسالو اسيتيت by AST. طب هو يعني جلوكو ولا كيتو ولا ميكسد؟ جلوكو. ليه؟ ما احنا حافظين يا جماعه الاثنين الكيتو ليوسين ولايسين، والاربعه الميكسد فينايل الانين وتيروزين وتريبتوفان وايزولوتين. هو مش في السته، يبقى اكيد ايه؟ جلوكو. ليه وازاي؟ قال لك as is gives اوكسالو اسيتيت by AST، واحنا متفقين ان بيدي بايروفيت او اوكسالو اسيتيت او انترميديت في الكريبس او في الجلايكوليسيس يبقى جلوكو. طب ده وش على طول الدنيا اوكسالو اسيتيت يبقى جلوكوجين. يبقى والله ما فيش اسهل من كده. هتقولي هو نون اسينشال being formed from oxaloacetate by AST with glucogenic as it gives oxaloacetate by AST. ده زي مين بالظبط؟ ألانين. قلنا ألانين نون اسينشال being formed from البيروفيت by ALT وجلوكوجينيك as it gives pyruvate by ALT. نفس الكلام هو. حلو الكلام. ادخل لي في المفيد. يقول لك يا باشا الامبورتنس بتاعه ايه؟ والامبورتنس سؤال ريتن في الامتحان. امبورتنس اوف اسبارتيت سؤال ريتن في الامتحان. في اسمها اتنين من الهواء. من الهواء. اول حاجه ايه؟ بروتين سين بس. مش هو اسيدك امينو اسيد جيبس البروتين نيجاتيف تشارج. كلام من الهواء بس اوعى تبقى مخلوق، لازم تكتبي الكلام ده من الهواء بس يتكتب برضه. طب ايه كمان؟ قال لك والله مهم فور اسباراجين سينثيسيس. مهم لتصنيع اسباراجين. ازاي بعمل اسبارتيت نعمل اسباراجين؟ بص يا باشا على البورد يا باشا. انا عندي CH2COOH شبكه في CHNH2COH. ده الاسبارتيت. وعايز اضيف امينو جروب على الاسبارتيت عشان تبقى سيادتك اسباراجين. السورس اوف الامينو جروب مين؟ فري امونيا ولا جلوتامين؟ يبقى يدخل جلوتامين. GLN معناه جلوتامين. خدت منه امينو جروب يطلع GLU يعني جلوتامين. اضافه امينو جروب على اسيدك امينو اسيد محتاج انرجي ولا مش محتاج انرجي؟ محتاج طبعا. هناك لما كنت بصنع جلوتامين ده كان ATP طلع ATP وبي اي. هنا هيدخل ATP وهيطلع AMP بلس البي بي اي. قصدي يا دكتور اضافه امينو جروب على اي اسيدك امينو اسيد عشان اصنع ايمايد فورم لازم هاي انرجي. حلو الكلام. واضيف الامينو جروب يا عم على الالفا كربوكسيل ولا على البيتا كربوكسيل؟ على البيتا. الفا ولا بيتا؟ اشمعنى شو ماله بيتا؟ لازم احافظ على الالفا كربوكسيل انتكت عشان دي اللي هتعمل البيبتايد بوند في وسط البروتين. لان الاسبراجين بيدخل في تصنيع البروتين فما ينفعش اقرب من الالفا كربوكسيل ابدا. انا هضيف على البيتا كربوكسيل، هضيف على الكربوكسيل البعيده عن الالفا كرب. ليه؟ عشان يدخل جوه البروتين. يبقى الشكل كده سيادتك CH2 CONH2 وادي CHNH2 COOH. ده اللي اسمه اسباراجين. ولو بصيت هتلاقي الالفا كربوكسيل عامله زي ما هي اهي، فعشان كده الاسباراجين ينفع يدخل في تصنيع البروتين. الانزيم اللي صنع اسباراجين اسميه اسباراجين سينثيز ولا سينسيتيز؟ ايوه ده انا احتجت ATP واتكسر كمان لإم بي اهو فاسمه اسباراجين سينسيتيز. طب ممكن ابقى عيل وارجع في كلامي اسمه؟ انا على طول عيل طبعا. طبعا ممكن ارجع في كلامي بانزيم اسمه ايه؟
يا لهوي اسباراجينيز، ادخل ميه واطلع فري امونيا، وده طريقه اسمها هيدروليتيك دي امينيشن، وخدناها في السبيسيفيك ميثود اوف دي امينيشن انزيم اسمه اسباراجينيز. يا اخي انت مصدعني والله والساعه 2 وبتاع وجاي تقول لي اسباراجين، انت عايز تعمل اسباراجين ليه يعني؟ ليه من الاسبارتيت بتبني اسباراجين؟ واحد عشان بينتر في الاستراكشر وفي البروتين. سيادتك ده ليه كود وبيدخل في تصنيع البروتين. فانا ببني اسباراجين مخصوص عشان محتاجه لتصنيع البروتين، مش بس كده. ده ممكن كمان في الايمايد جروب بتاع الاسباراجين اروح شارك كربوهيدرات، والله. وابني حاجه اسمها جلايكوبروتين. والجلايكوبروتين ده يبقى اسمه او ولا اسمه ان لينك جلايكوبروتين؟ ان لينك. احنا خدنا الحصه اللي فاتت ان السيرين والثريونين ثرو ال OH بتاعتهم اشبه كربوهيدرات واعمل او لينك جلايكوبروتين. لكن لو شبكت الكربوهيدرات في الايمايد جروب وفي الاسباراجين انا بعمل ان لينك جلايكوبروتين. يبقى اول وظيفه للاسبارتيت ان بيدي اسباراجين، والاسباراجين بيجي في انزيم اسمه اسباراجين سنسيتيز، وخدت امينو جروب من الجلوتامين. طب صنعت ليه اسباراجين؟ عشان البروتين سينثيسيس ده داخل بنفسه في تصنيع البروتين، وكمان عشان بيبايند لكربوهيدرات ويديني ان لينكد جلايكوبروتين. طب تقول لي بقى يا ابرار احنا سمعنا عن الاسبارتيت في اي سايكل الترم ده؟ الاسبارتيت سمعنا عنها فين؟ يوريا سايكل طبعا. فالوظيفه الثانيه يوريا سايكل، على اعتبار ان ما خدناش غيرها اصلا الترم ده. يوريا سايكل ده حتى بالاماره اليوريا كان فيها كام امينو جروب؟ 2. واحده كانت جايه من فري امونيا اللي جايه من ديامينيشن وفي اي امينو اسيد، والثانيه منين؟ من الاسبارتيت. يبقى تاني وظيفه الاسبارتيت يوريا سينثيسيس، ده بيديني واحده من 2 امينو جروب موجوده في اليوريا. مش بس كده ده كمان سيادتك الاسبارتيت مهم للبيورين سينثيسيس. هو رخر مهم للبيورين سينثيسيس. ليه طيب بيعمل ايه؟ بيديني ايه في البيورين؟ يقول لك الاسبارتيت مهم لتحويل الاي ام بي لادينيلو ساكسينيت، والادينيلو ساكسينيت هتديني في الاخر اي ام بي. الكلام ده عارفه تحفظيه دلوقتي احفظيه، مش عارفه هتحفظيه غصب عنك ان شاء الله لما ناخد البيورين سينثيسيس وبالفورمولا. الاي ام بي انوزيل مونوفوسفيت بيديني مركب اسمه ادينيلو ساكسينيت، والادينيلو ساكسينيت هيديني في الاخر اي ام بي. ده بيورين اهو. حلو الكلام. طب ايه كمان؟ قال لك مش بس كده، ده مهم لتصنيع الفيتامين. الكلام ده مش في الكتاب، اكتبه. ليه؟ عشان يبقى قدام عينك وانت بتراجع تلاقيه هنا وتلاقيه هناك. مهم للبيريميدين سينثيسيس. ليه؟ هو بيعمل ايه في البيريميدين سينثيسيس؟ قال لك بيدي مركب اسمه ان كربامويل اسبارتيت. والله حفظت الكلام ده دلوقتي كان بها، ما حفظتوش انا هاخده في البيريميدين بالتفصيل، بس اكتبه دلوقتي عشان يبقى قدام عينك. يبقى في البيورين دور الاسبارتيت ايه؟ بيحول اي ام بي لادينيلو ساكسينيت. وفي البيريميدين دوره ايه؟ بيدي ان كربامويل اسبارتيت. مش بس كده، ده في ديريفاتيف مهم بيجي من الاسبارتيت باي دي كاربوكسيليشن. بيتا الانين. يا واد يا احمد المتالق هنا. بيتا الانين. البيتا الانين بيجي باي دي كاربوكسيليشن وفي الاسبارتيت. ما احنا جمعناه، ليه جمعناه؟ عشان لو بيتنطط في كذا حته، جمعناهم كلهم في حته واحده. يبقى البيتا الانين بيجي باي دي كاربوكسيليشن وفي الاسبارتيت. لو انت جامد قوي يا احمد تقول لي بيجي باي الفا دي كاربوكسيليشن ولا بيتا دي كاربوكسيليشن؟ بيتا. الفا طبعا. ما احنا خدنا يا جماعه 50 مره قبل كده وقلت لكم المره اللي فاتت ان اي امينو اسيد دي كاربوكسيليشن بيبقى الفا دي كاربوكسيليشن لازم. فسيادتك انا هعمل دي كاربوكسيليشن، بص معايا، للالفا كربون. بص يا باشا بص هعمل ايه؟ اروح شايل السي او دي اللي في الالفا كربون، واروح حاطط سيادتك الاتش على الكربون اللي قبلها. واول ما اعمل يا احمد الفا دي كاربوكسيليشن اقلب التركيب.
لازم اقلب الترقيم. يعني اللي كانت بيتا بقت هي الالفا، ولا الفا تبقى هي البيتا، فكده اسمه بيتا الانين. ليه قلبت الترقيم؟ كان زمان عندي 2 كربوكسيل كنت برقم من اللي جنب الامينو جروب. لما شلت الالفا كربوكسيل بقى عندي واحده بس كربوكسيل ارقم من عندها، يبقى دي الالفا ودي البيتا، فيبقى اسمه بيتا الانين. فالبيتا الانين اكتب باي الفا دي كربوكسيليشن، مكتوب عندك باي دي كربوكسيليشن حط الفا قبلها. باي الفا دي كربوكسيليشن وفي الاسبرتين. الكلام ده بالظبط زي تصنيع الجافا. كان عندي جلوتامين عملت لها الفا دي كربوكسيليشن ادتني جافا، وبعد الالفا دي كربوكسيليشن اتقلب التركيب برضه هو. يبقى البيتا الانين بيجي باي الفا دي كربوكسيليشن وفي الاسبرتين. وحط القاعده عشان ما تنساش، اي امينو اسيد دي كربوكسيليشن هيبقى الفا دي كربوكسيليشن. يبقى صنعت اهو البيتا الانين. السؤال ده بيجي في امتحان ولازم تجاوبيه سلسبيل. وعشان تجاوب السؤال ده لازم يبقى عندك صبر. وعشان يبقى عندك صبر لازم تفتكري ايوب. ايوه يقول لك يا صبر ايوب، هي بحروف كلمه ايوب. مهم لاسبراجين سينثيسيس، ويوريا سايكل، بيورين سينثيسيس، بايريميدين سينثيسيس، وكمان بيتا الانين باي دي كاربوكسيليشن. يبقى لازم عشان تجاوب عندك ايه؟ صبر. ومين اكتر حد صبر في الدنيا دي؟ ايوب. حلو الكلام. يبقى سيادتك ده الاسبرتيت. في كده تريكايه صغيره. انا خدت قبل كده امينو اسيد داخل في تصنيع البيورين بس اللي هو مين؟ جلايسين. وخدنا حاجتين داخلين بوث بيورين اند بايريميدين اللي هما مين؟ اسبرتيت وايمايد جروب اوف جلوتامين. السؤال ده بيجي في الامتحان يقول لك في الامتحان enumerate 2 amino acids that share in both purine and pyrimidine cells. الوحيدين اللي داخلين في البيورين والبايريميدين الاثنين دول الاسبرتيت والامايد جروب اوف جلوتامين، دول داخلين سيادتك بيورين وبايريميدين الاثنين مع بعض. حلو الكلام؟ وده يا باشا الاسيديك امينو اسيد اللي اسمه اسبرتيت. ده الاسينشال ليه؟ بيتصنع من الاوكزالو اسيتيت بالاي اس تي. والجلوكوجينيك ليه؟ بيدي اوكزالو اسيد بالاي اس تي. امبورتنس بحروف كلمه ايوب وخلصناها. ادخل بقى معايا على بيزك امينو اسيد، ونبدا باول بيزك امينو اسيد وهو ارجين. يلا يا باشا. ارجينين قديم وخدنا الاستراكشر بتاعه، واجي في الدلتا واحط جوانيدين جروب كان اسمه الفا امينو دلتا جوانيدو فاليريك. صح فاكرين كلكم؟ صح؟ كلكم فاكرين؟ انا متاكد منكم انا. والله. CH3 CH2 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 COH ده فاليريك، دي الفا دي بيتا دي جاما دي دلتا. اروح جاي في الالفا واحط امينو جروب اهو. اروح جاي في الدلتا واحط جوانيدين جروب اللي هي سيادتك سي دبل بوند ان اتش ان اتش 2 ان اتش 2. اثبت لك افكرك ده حتى بالاماره في اليوروسايكل كان في انزيم اسمه ارجينيز، فاكره؟ كان يروح قاسم الارجين هنا كده، فالجزء ده يبقى يوريا واللي فوق يبقى اورنيثين، فاكره؟ ايوه. يبقى الارجينين يتميز بوجود جروب اسمها جوانيدين جروب اسمه الفا امينو دلتا جوانيدو فاليريك. ملوش كيتو اسيد مشهور، ما حدش مهتم بالكيتو اسيد بتاعه، بس لازم تعرف ان هو والاورنيثين ار انتر كونفرتبل. يعني هو بيدي اورنيثين والاورنيثين بيدي ارجينين، والاثنين دول ثرو يوريا سايكل. يبقى ملوش كيتو اسيد مشهور، لكن تعرف ان هو وكمان الاورنيثين ار انتر كونفرتبل. نبدا رحله. نبدا اول كلمه ارجينين اسينشال ولا سيمي ولا نون اسينشال؟ سيمي اسينشال. ده الوحيد اللي سيمي اسينشال. الامينو اسيد الوحيد اللي سيمي اسينشال
هو الارجين. يعني ايه سيمي اسينشال؟ يعني ايه؟ formed in the body at a rate enough for adult or not enough for children. طب طالما هو سيمي اسينشال اقول في الاسلوب وخلاص ولازم اقول بيصنع ازاي؟ طبعا بيصنع ازاي؟ يا سلام! يعني انت هتقولي في الامتحان اللي بيصنع بالاورنيثين بالريسايكل وخلاص مش لازم تقولي الاورنيثين ده جه منين؟ يا شيخ خدناها. فاكره لما كنت بقول لك ان الارجينين ينفع يدي جلوتاميت؟ فاكره؟ وقلنا السكه دي ريفرسبل فالجلوتاميت ينفع يطلع ويبقى ارجينين. يبقى انا هعكس الباسوي سيادتك. يعني بص يعمل ايه؟ يقول لك هجيب جلوتاميت بنزيم اسمه جلوتاميت سيمي الدهايد دهيدروجينيز يديني جابا جلوتاميت سيمي الدهايد. اروح عامل سيادتك ترانسامينيشن على الدلتا كاربون يدي مين؟ اورنيثين. وثرو اليوريا سايكل اورنيثين يدي ارجينين. ما احنا خدنا الكلام ده بالعكس. خدنا ان الارجينين يدي جلوتامين. قلت لك الارجينين ثرو يوريا سايكل اورنيثين. اورنيثين بترانسامينيشن على الدلتا جاما جلوتامين سيمي الدهايد. جاما جلوتامين سيمي الدهايد دهيدروجينيز جلوتامين. ده اللي خدناه المره اللي فاتت. وقلت لك ان السكه ريفرسبل فانا مشيت بالعكس اهو مشيت مع الجلوتامين لغايه ما وصلت للارجينين. يبقى هو نون اسينشال بينج فورمد فروم الجلوتاميت ثرو الباثوي ده وعشان كده هو سيمي اسينشال امينو اسيد. طب الكلمه الثانيه بقى هو جلوكو ولا كيتو ولا ميكسد؟ جلوكو. ليه؟ وازاي؟ ليه؟ عشان بيدي الفا كي جي اللي يدي جلوكوز. طب ازاي الارجين بيدي الفا كي جي؟ اهو ارجينين يوريا سايكل اورنيثين ترانسامينيشن جاما جلوتامين سيمي الدهايد جاما جلوتامين سيمي الدهايد دهيدروجينيز جلوتامين بترانسامينيشن الفا كي جي اللي هو انترميديت في الكريبس يبقى يدي جلوكوز. صعب الكلام ده؟ مش صعب. يبقى ارجينين نون اسينشال ليه؟ بينج فورمد فروم جلوتامين. سوري سيمي اسينشال يا جماعه معلش سوري. يبقى هو سيمي اسينشال بينج فورمد فروم جلوتامين. وجلوكوجينيك as it gives the glutamate which gives the alpha كي جي. يبقى تاني الجملتين دول مهمين. هو السيمي اسينشال ليه؟ بينج فورمد فروم الجلوتامين. وجلوكوجينيك ليه؟ as it gives the glutamate اللي بيدي الفا كي جي. حلو الكلام جدا جدا جدا. طب تعالى بقى للمفيد بقى. ايه الامبورتنس اوف الارجينين؟ حلو الكلام. انا عايز اتنين من الاول. تعرف تجيب اتنين من الاول؟ قول لي اتنين من الاول. بروتين سينثيسيس. ايه جاب بالهواء؟ gives the positive charge for the protein. يبقى الارجينين مهم عشان بيدخل في تصنيع البروتين. وعشان هو بيزك امينو اسيد بص معايا في كذا امينو جروب اهو يبقى بيدي البروتين بوزيتيف. يتكتبوا دول مش معنى من الاول ما يتكتبوش لازم يتكتبوا. بس ايه كمان برضو امبورتنس للارجينين؟ سمعنا عن الارجينين في سايكل مهمه اسمها ايه السايكل دي؟ يوريا سايكل طبعا. يبقى اول وظيفه للارجينين يوريا سينثيسيس. ليه؟ عشان داخل في الريسايكل وبانزيم اسمه ارجينيز في اخر خطوه في اليوريا سايكل كان بيطلع اليوريا ويبقى عنده اورنيثين. يبقى اول وظيفه للارجينين يوريا سايكل. كمان مهم عشان سينثيسيس اوف الكرياتين. الكرياتين سوري الجلايسين بيرياكت مع الارجينين ويدي كرياتين. فيقول لك مهم لتصنيع الكرياتين. هتلاقي مكتوب شويه تفاصيل عندك يقول لك الجوانيدين جروب بتاع الارجينين داخله في تصنيع الكرياتين عشان تبايند مع الجلايسين وتدي ماده اسمها مش عارف جلايكوزايمين. مش مهم يعني هناخد الكرياتين. هناخده في اخر الشابتر ده هناخده وبالفورمولا هنشرحه. فانت هنا مش مهم التفاصيل مش هتفهمها. فانت قول كرياتين سينثيسيس. يبقى مع الجلايسين الارجينين بيدي كرياتين. التفاصيل ايه وبيدي ايه وباخد منه ايه والانزيم اسمه ايه هيجي قدام ما تقلقوش. يبقى يوريا سينثيسيس والتاني كرياتين سينثيسيس. تعالى بقى للثالثه دي مهمه قوي. يقول لك الارجينين مهم لتصنيع بولي امينز. مهم لتصنيع يا جماعه بولي امينز.
وبولي امينز دي كومباوندز فيها ميني امينو جروب. فعشان فيها ميني امينو جروب اسمها ايه؟ بولي امينز. والبولي امينز اثنين احفظ اسمهم عن ظهر قلب، اسبرمين وسبرميدين. اسمهم يا جماعه اسبرمين وسبرميدين. بيصنعوا ازاي دول؟ بيقول لك الارجينين بيدي اورنيثين. الاورنيثين توجذر مع امينو اسيد اسمه ميثايونين، الاثنين مع بعض يدوا الاسبرمين والاسبرميدين. يبقى الارجينين مش بنفسه بيدي الاسبرمين والاسبرميدين، الارجينين بيديني اورنيثين، والاورنيثين داخل في تصنيع البولي امينز اللي هي اسبرمين واسبرميدين. طب يعني انت مهتم بيهم ليه كده؟ ايه وظيفه الاسبرمين والاسبرميدين؟ قال لك دول بولي امينز يعني فيهم ميني امينو جروب، يبقى فيهم ميني بوزيتيف تشارج، فشغلتهم ان هم جروث فاكتورز فور الكالتشر سيل. شغالين جروث فاكتورز فور الكالتشر سيل. اكيد تسمعوا واحد عمل مزرعه يورين، مزرعه مش عارف سبيوتم. عارفين كلمه مزرعه يعني ايه؟ مزرعه يعني بجيب عدد محدود من الخلايا احطه في كالتشر ميديا. كالتشر ميديا يعني ماده فيها عوامل بناء وعوامل نمو كتير قوي. فالخليه اللي كانت خليه واحده تتكاثر تبقى 100 200 500 1000، ده اسمه كالتشر، يبقى اسمها مزرعه. فقال لك والله لو عندي خليه وعايز الخليه دي تزيد وتكتر بحطها في كالتشر ميديا في مزرعه، ولازم المزرعه دي يكون فيها جروث فاكتورز. من ضمن الجروث فاكتورز اللي في المزرعه دي اسبرمين واسبرميدين. طب دورهم ايه؟ ازاي بيساعدوا على الجروث وعلى المالتيبليكيشن بتاع الخليه بتاعتك؟ قال لك هما بولي امينز وفيهم ميني امينو جروب وعليهم تشارج بوزيتيف، فبيشبكوا في الدي ان ايه اللي عليه تشارج نيجاتيف ويعملوا ستابيلايزيشن للدي ان ايه، بيثبتوه ويساعدوا على الجروث اوف الخليه. يبقى هما سيادتك جروث فاكتورز فور كالتشر سيل. هتلاقي مكتوب عنهم كلام كتير في الميثيونين، هتلاقي مكتوب ان هم بيزيدوا في الجي 1 والجي 2 ودي فيسز في السيل سايكل جي 1 والجي 2، وسيادتك لو ناقصين وقت السيل سايكل يحصل اوتوز، يعني لازم يكون موجودين عشان اكمل في جروث واكمل في سيل سايكل، فزايدين في الجي 1 والجي 2، ولو ناقصين هيحصل ابوبتوزيس. فهو مهم لتصنيع بولي امينز، والبولي امينز اسبرمين واسبرميدين شغلتهم ايه؟ لغايه ما ناخد الميثيونين اعرف بس دول جروث فاكتورز فور كالتشر سيل، يعني عوامل نمو للخلايا المزروعه. ايه كمان؟ يقول لك الارجينين مهم لتصنيع النيتريك اوكسايد، يعني ممكن من الارجينين اصنع نيتريك اوكسايد. الرياكشن شالوه من الكتاب بس اعرف بالسيلف رول. يقول لك بجيب الارجينين اهو، ركز معايا، بانزيم اسمه NO سينسيز يعني نيتريك اوكسايد سينسيز، اطلع نيتريك اوكسايد واحول الارجينين الى سيترولين. يبقى الارجينين بانزيم اسمه NO سينسيز اطلع النيتريك اوكسايد ويتحول الارجينين لسيترولين. طب انت مهتم ليه بالنيتريك اوكسايد كده؟ قال لك والله اصل احنا خدنا في السيناس النيتريك اوكسايد ده نيورو ترانسميتر وكمان فازو دايليتور. ليه يا ترى فازو دايليتور؟ عشان سيادتك بيزود السايكل جي ام بي وبيعمل سموث ماسل ريلاكسيشن. يبقى النيتريك اوكسايد ده بيجي من الارجينين، بيجي من الارجينين. خلي بالك ساعات في الامتحان يقول لك ايه؟ enumerate one neurotransmitter synthesized from one amino acid. سيادتك الامينو اسيد هو الارجينين والنيورو ترانسميتر هو ايه؟ النيتريك اوكسايد. نعم؟ ما ينفعش جابر؟ ينفع طبعا، دي كتير قوي، كتير جدا. وهناخد كمان بعد كده حاجات ثانيه كتير، في حاجه اسمها سيروتونين وميلاتونين كذا حاجه. بس هنا النيتريك اوكسايد اهو. النيتريك اوكسايد بيتصنع من الارجينين بانزيم اسمه نيتريك اوكسايد سينسيز. مش عشان هنا، عشان الشابتر الجاي لازم تعرف ان النيتريك اوكسايد سينسيز ده هيموبروتين. يعني جواه هيم، وده هناخده الشابتر الجاي في الهيم ميتابوليزم. النيتريك اوكسايد سينسيز هيموبروتين. يبقى لو هنراجع تاني يلا، الامينو اسيد بتاعي اسمه ايه؟ اسمه ارجينين، وده بيزك امينو اسيد سيمي اسينشال. ليه؟ بيفورمد فروم الجلوتاميت.
يدي جاما جلوتامين سيمي الدهايد، يدي اورنيثين، يدي ارجينين. جلوكوجينيك ليه؟ عشان بيدي جلوتامين اللي بيدي الفا جي. ليه 4 امبورتنس و2 من الهواء. مين اللي من الهواء؟ بروتين سينثيسيس. كمان بيدي بوزيتيف شارج فور ذا بروتين. الاربعه الرئيسيين ايه؟ مهم عشان يوريا سايكل، مهم عشان سينثيسيس اوف الكرياتين مع الجلايسين. وكمان سيادتك مهم عشان اصنع مركبات اسمها بولي امينز. بولي امينز مركبات فيها ميني امينو جروب زي مين؟ اسبرمين وسبرميدين. ودول شغلتهم جروث فاكتورز فور الكالتشر سيل. ليه؟ عليهم تشارج بوزيتيف فبيشبكوا في الدي ان ايه اللي عليه تشارج نيجاتيف ويعملوا ستابيلايزيشن فيساعدوا على الجروث اوف السيلز. كمان مهم عشان سينثيسيس اوف نيتريك اوكسايد. النيتريك اوكسايد تصنع من الارجينين بانزيم اسمه ان او سينسيز يطلع سيترولين ونيتريك اوكسايد، وده مهم عشان يورو ترانسميتر وفازو دايليتور وسموث ماسل ريلاكسنت. ازاي؟ عشان بيزود ايه؟ السايكليك جي ام بي. اوعى تنسى ارجينين اند اورنيثين ار انتر كونفرتبل، يعني الاثنين يدوا بعض ثرو ايه؟ ثرو يوريا سايكل. حلو الكلام جدا جدا جدا. تعالى لتاني واحد بيزك امينو اسيد وده كلمتين صغيرين، اللايسين. خلاص لايسين. اللايسين ده بيزك امينو اسيد هو رقم. اللي عايز اعرف في الكيمستري اسمه الفا ابسلون داي امينو كابرول. ها؟ على فكره خدناه، والله خدناه في اليورا سايكل لما خدنا الاتش اتش اتش سندروم، لما قلنا سيادتك الفرق ما بين اللايسين والاورنيثين زي الكربونه. فاكرين؟ الاورنيثين لما يحصل له كرباميليشن كان بيدي سيترولين. لو ما فيش اورنيثين هيحصل كرباميليشن لللايسين اللي زي الكربونه فيدي هومو سيترولين فيعمل تريبل اتش. انا بكلم نفسي ولا ايه؟ هو الكلام ده راح فين؟ مش قلنا الكلام؟ قلنا ولا ما قلناش الكلام ده؟ ما قلتوش؟ قلنا الكلام ده. ما علينا فخدناه يا باشا. هو زي الكربون، بدل ما انا فاليريك فيها 5 انا كبروت فيها 6، والكبروت ده فيه 2 امينو جروب فاسمه الفا وابسلون داي امينو كبروت. مش بتحب الفورمولا خلاص ما تحبش الفورمولا، ما تحبهاش يا عم. طب نبدا الرحله. هو اسينشال ولا سيمي ولا نون اسينشال؟ فتقول يا يبقى يصنع بكام طريقه في الجسم؟ ايوه يبقى هو اسينشال وكانوت بي فورمد انسايد ذا بادي فول ستوب. مات الكلام. طب جلوكو ولا كيتو ولا ميكس؟ كيتو. جدع جدع. ليه وازاي؟ قال لك ليه؟ عشان بيدي اسيتو اسيتايل كوي. ازاي؟ مش علينا. ريح واستريح، صح؟ استريحت حسيت بالريليف كده. يبقى هو اسينشال يبقى مش بيصنع جوه الجسم، استريح وريح. كيتوجينيك ليه؟ اعرف بس بيدي اسيتو اسيتايل كوي. ازاي؟ مش عارف الحمد لله. طب تعالى امبورت. يلا امبورت. خلاص امال علينا ايه دي ان شاء الله؟ 2 من الهواء. بروتين سينثيسيس ومش هو بيزك يبقى جيبس البروتين بوزيتيف شارج. اشهر بروتين يا زهير يحتوي على لايسين هو الكولاجين. فعلا. ايوه الكولاجين سيادتك يحتوي على لايسين. مش بس كده، ده كان في انزيم يا مؤمن مخصوص اسمه لايسين هيدروكسيليز بيحول اللايسين لهيدروكسيلايسين، والهيدروكسيلايسين داخل برضه في تصنيع الكولاجين. ده حتى بالاماره يا طه اللايسين هيدروكسيليز محتاج فيتامين سي. اسكوربيك اسيد، وعندنا فيتامين سي كان مهم اللي بيلاقي الكولاجين. يبقى اللايسين نفسه داخل في تصنيع الكولاجين، وباللايسين هيدروكسيليز سيادتك يدي هيدروكسيلايسين اللي برضه بيدخل في تصنيع الكولاجين. مش في الكتاب بس لازم تقولها برضه. يقول لك مش بس كده، ده في انزيم اسمه لايسيل اوكسيديز. الاولاني
الاولاني اسمه هيدروكسيليز، ده اسمه اوكسيديز. الاوكسيديز بيحول اللايسين لآل لايسين، فاكرين؟ ولا حد فاكر؟ واللايسين مهم في تصنيع الكولاجين. فاكر ليه يا مروان؟ يعني حاجه اسمها كوفيلنت كروسلينك. انا اسف. يبقى اللايسين بلايسيل اوكسيديز يديني ال لايسين، برضه مهم في تصنيع الكولاجين. طب لو اللايسيل هيدروكسيليز كان محتاج سيادتك فيتامين سي، اللايسيل اوكسيديز محتاج ايه؟ ها؟ بي. طب بطريقه ثانيه ها؟ كبر يا جماعه، كان في كبر والمصحف. لايسيل هيدروكسيليز محتاج فيتامين سي، اما اللايسيل اوكسيديز محتاج كبر. حلو الكلام. طب سؤال اللي جابه 50 جنيه. خدنا ديريفاتيف داخل في اللايسين محتاجه في الليبيد ميتابوليزم. نعم؟ ازاي يعني؟ في الليبيد ميتابوليزم خدنا ديريفاتيف مهم للليبيد ميتابوليزم، هذا الديريفاتيف بيجي من اللايسين. برافو. طبعا تستحق طبعا على طول. لا ايه 50 جنيه امسك. لا تستاهل طبعا. كارنيتين. فاكرين الكارنيتين؟ جبت فين يا اخويا؟ اقسم معاها بقى. 50 واحد. كارنيتين يا جماعه، فاكرين الكارنيتين؟ مش فاكر، في ناس قاعده مش فاهمه، مش فاكره الكارنيتين اصلا. بس يعني في ناس جاوبوا انه لغايه 50 جنيه وناس مش فاكره مين هو الكارنيتين. ايوه بصراحه. الكارنيتين ده خدناه في الكارنيتين شاطر. فاكرين كابت 1 وكابت 2؟ فاكرين الكابت اللي عندكم ده؟ فسيادتك كان في مركب اسمه كارنيتين، ده عباره عن بيتا هيدروكسي جاما تراي ميثايل امينو بيوتريت، وبيجي من الديجراديشن اوف اللايسين. اروح عامل ديجراديشن اوف اللايسين وعامل ميثايليشن بالميثيونين انتي كارنيتين. بالامانه كان موجود في الميت والميت برودكت. انا اسف. المهم اكتبها بقى، اكتبها عشان لما ربنا يكرمك وتذاكر الليبيد ميتابوليزم وده مش هيحصل، يبقى انت ايه؟ تذكره ليه؟ ايه؟ synthesis of الكارنيتين. تصنيع الكارنيتين مهم، تصنيع الكارنيتين. زودوا حاجه السنه دي بقى عايز افهم، وبصراحه هي يعني ليها علاقه بالسنه اللي فاتت قوي. قال لك مهم للايبيجيناتيك ريجوليشن. يا سلام. هو في ايه يا جماعه؟ مهم للايبيجيناتيك ريجوليشن. يعني ايه ايبيجيناتيك كده؟ بالظبط قالوا يعني فوق الجيناتيك. مش ايبينفرين يعني فوق الكليه، فايبيجيناتيك فوق الجيناتيك يعني. ايه كلمه ايبيجيناتيك؟ ايه كلمه ايبيجيناتيك ريجوليشن دي بقى؟ بص يا باشا، لو تفتكر خدنا في سنه اولى موضوع اسمه ريجوليشن اوف جين اكسبريشن، فاكره ده؟ ده حقيقي نقول فاكره اي حاجه. كان ريجوليشن اوف جين اكسبريشن ده كان عندي هنا جين وكان قبله حاجه اسمها بروموتور، فاكر؟ كان بيشبك حاجه في البروموتور ويأثر على الجين اكسبريشن. كان في حاجه اسمها انهانسر وسايلانسر، فاكر؟ ده اسمه ايه؟ ريجوليشن اوف جين اكسبريشن. الحمد لله استفدنا حاجه. يقول لك كلمه ايبيجيناتيك يعني اثر على الجين اكسبريشن من غير ما اقرب ناحيه الجين خالص. يعني من غير ما اقرب ناحيه الجين هزود او هقلل الجين اكسبريشن. يعني هاثر على الجين اكسبريشن من غير ما اقرب على الجيناتكس. انا بره الجيناتكس، انا ايبيجيناتكس. طب برضه مش فاهم يعني ايه برضه؟ يقول لك يا باشا مش الدي ان ايه ده خدنا يا مؤمن انه ملفوف حوالين بروتين اسمه هيستون، فاكر؟ والهيستون ده كان بيزك بروتين ريتش ان بيزك امينو اسيد زي اللايسين اهو. يبقى الهيستون ده فيه لايسين، وعشان هو بيزك وفي بيزك امينو اسيد عليه شارج بوزيتيف، فلفف حواليه الدي ان ايه اللي عليه شارج ايه؟ نيجاتيف. قال لك انا بقى اروح جاي
وعامل اسيتايليشن اوف اللايسين بتاع الهيستون. اسيتايليشن يعني اضيف اسيتيك اسيد عليه تشارج ايه؟ نيجاتيف. على مين؟ على الهيستون اللي عليه تشارج ايه؟ بوزيتيف. يبقى انا قللت البوزيتيف تشارج اللي على الهيستون. زودت ولا قللت السوبر كويلينج؟ قللت السوبر كويلينج، فزودت الاكسس تو الدي ان ايه، فزودت الجين اكسبريشن من غير ما اقرب على الجين. يبقى انا فوق الجين، انا ايه بيجيناتيك؟ الكلام ده خدناه في سنه اولى تحت عنوان اسمه اكسس تو الدي ان ايه. كان في حاجات بتزود الاكسس وحاجات بتقلل الاكسس. انا هنا بزود الاكسس تو الدي ان ايه. مره كمان مره كمان مره كمان. نقول الاسيتايليشن اوف اللايسين بيعمل حاجه اسمها ايبيجيناتيك ريجوليشن. كلمه سيادتك ايبيجيناتيك ريجوليشن باثر على الجين اكسبريشن من غير ما المس الجين، من غير ما اقرب ناحيته. ما في حاجات كانت بتباين للدي اي نفسه زي الانهانسر والسلانسر، لا انا ما قربتش ناحيه الجين واثرت على الجين اكسبريشن. ده ازاي؟ الدي ان اي ملفوف حوالين بروتين اسمه هيستون، والهيستون ده بيزك بروتين في بيزك امينو اسيد زي اللايسين. انا بعمل بقى اسيتايليشن لللايسين، يبقى لغيت بوزيتيف تشارج، يبقى قللت السوبر كويلينج، يعني فكيت الدي ان اي. لما الدي ان بتاعي يبقى مفكوك انزيمات الترانسكريبشن توصل له بسهوله. يعني زودت الاكسس تو الدي ان اي، يعني زودت الجين اكسبريشن من غير ما اقرب على الجين، وده اسمه ايبيجيناتيك ريجوليشن. يبقى سيادتك اللايسين كلمتين ورا ضغطهم بس في شويه كلام يطلعوا من النص كده ما لهمش حل. في حاجات بتطلع كده هو سطرين بس ايه مفترق. اللايسين اسينشال مش بيصنع في الجسم. كيتوجينيك ليه؟ عشان بيدي اسيتو ستايل كويس. ازاي؟ مش علينا الحمد لله. وسيادتك الامبورتنس بتاعه بيصنع بروتين زي الكولاجين. وحط كمان الهيستون يا عم، الهيستون ريتش ان اللايسين، يبقى اشهر بروتين فيها لايسين كولاجين، وكمان الهيستون مليان لايسين. طب وظيفته ايه كمان؟ بيحصل له هيدروكسيليشن في لايسيل هيدروكسيليز، محتاجه فيتامين سي اسمها اسكوربيك اسيد برضه. وده برضه داخل في الكولاجين. ما تنسيش بتاع الليبيد سينثيسيس اوف مين؟ مش كرياتين، كارنيتين يا باشا، كارنيتين. كل ده برضه بيعمل كارنيتين. ده بيصنع من اللايسين والميثيونين. وكمان سيادتك سينثيسيس اوف اللايسين، ده باللايسين اوكسيديز، وده داخل برضه في تصنيع الكولاجين. وبعمل اسيتايليشن لللايسين وفريستون، وبزود الاكسس تو الدي ان اي، وده اسمه ايبيجيناتيك ريجوليشن. الحته دي اول مره تتضاف السنه دي، اول مره، فعشان كده ممكن تيجي في امتحان يقول لك اكسبلين واي اسيتايليشن اوف اللايسين از امبورتنت فور ايبيجيناتيك ريجوليشن. انت هتقرا السؤال هتسيب الامتحان وتمشي. لا يا باشا، عشان تقول الاسيتايليشن بيقلل البوزيتيف تشارج اوف الهيستون، فبيزود الاكسس تو الدي ان اي. خلصنا يا معلم البيزك امينو اسيد. تعالى بقى لمربط الفحص. امينو اسيد غايه في الاهميه اللي يسمينا ناخد عليه الدوسايد. اخلاص امينو اسيد مهم جدا جدا جدا. سيستاين. يلا سيستاين. اول حاجه استراكشر، لازم ابدا باستراكشر. السيستاين هو الفا امينو بيتا ثايول بروبيوليك. الفا امينو بيتا ثايول بروبيوليك، يعني عباره عن CH2 SH CHNH2 COOH، ودي الالفا ودي البيتا كارب. الفا امينو بيتا ثايول بروبيوليك. لو انت مش بتحب الاستراكشر تعرف كم كربونه؟ كم كربونه؟ يبقى مين الكيتو اسيد؟ الفا كيجين في ايه؟ ثلاث كربونات. هو اي كيتو اسيد الفا كيجين وخلاص. ده 3 كربونات يا معين. بايروفين. بايروفين صح حاجه. هيجيش انا مباح في اخر السنه. بايروفين. عندي عيال يا ابن الله يخليك. يبقى طالما 3 كربونات يبقى الكيتو اسيد ايه؟ بايروفين. يبقى لازم احطها في دماغي وانا شغال. هو 3 كربونات يبقى الكيتو اسيد بايروفين.
طب عايز حد مفتري برضه يقول لي ايه الفرق ما بين السيستين ده والسيرين بتاع الحصه اللي فاتت؟ الاس اتش. الاس اتش. يبقى مكان الاس اتش دي كان فيه او اتش، ابقى سيرين. لو بدلت الاو اتش باس اتش يتقلب السيرين ويبقى، والنبي خلينا في بالك دي هحتاج اقعد اشرح. الفرق ما بين السيستين والسيرين، السيرين فيه او اتش، ولكن مكان الاو اتش انا حطيت ايه؟ اس اتش، فاتقلب بقى سيستين. نبدا بالدكتوره، قولي بقى ايه السيستين؟ اسينشال ولا سيمي ولا نون؟ السيستين ايه؟ نون اسينشال. يبقى طالما نون اسينشال بيتصنع في الجسم. طب ازاي بقى بيتصنع في الجسم؟ خدنا امينو اسيد مهم لتصنيع السيستين. مين؟ مين؟ سيرين. مش السيرين كان بيدي كربونات السيستين؟ فاكرين؟ مش قلنا 2 امينو اسيد يا فاشله؟ جلايسين كله والسيستين حته منه. يبقى سيادتك السيستين بيدخل في تصنيع السيرين، السيرين مهم لتصنيع السيستين. ساعات يقول لك في الاورال ايه؟ ازاي بصنع السيستين؟ تقول له باي رياكشن بين السيرين اند الهوموسيستين. ده اي طالب. الطالب بقى الجامد بقى، الطالب بقى اللي فاهم بايو، يقول له سيستين is formed from a trans-sulfuration reaction between serine which provide the carbon skeleton and the homocysteine which provide the thiol group. Formed by a trans-sulfuration reaction. Trans-sulfuration between serine which provide the carbon skeleton and the homocysteine which provide the thiol group. طب الجمله المكعبله دي تشاينيز ليترز دي عايزين نترجمها سيادتك. سيادتك نرسم بالفورم مكتوب على مكتوب. Trans-sulfuration reaction between serine which provide the carbon skeleton and the homocysteine which provide the thiol group. عايزين نفهم الكلام ده. انا هرسم الكلام ده بالفورمولا وركز لي في لغه الالوان. للمره الثانيه على التوازي الالوان تتحدث عن نفسها. هرسم سيادتك السيرين بالاسود اهو. عشان ارسم السيرين هشيل اس اتش دي واحط مكانها او اتش. ركز يا مروان، سي اتش 2 او اتش ودي سي اتش ان اتش 2 ودي سي او اتش. ده يا باشا اسمه سيرين. وهعمل رياكشن للسيرين مع الهوموسيستين. يعني ايه هو؟ يا ولد انت يا جامد. شفت السيستين ده؟ اروح مزود في النص سي اتش 2 بقى هوموسيستين. فسيادتك هرسم كده اهو، سي اتش 2 اس اتش ودي سي اتش 2 ودي سي اتش ان اتش 2 ودي سي او اتش. ده كده اسمه هوموسيستين. هرياكت يا باشا الاثنين مع بعض. ركزي معايا قوي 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 قوي. ازاي اشيل ميه؟ اشيل ميه. يقول لك من السيرين هشيل او اتش ومن الهوموسيستين اشيل اتش. ولو شلت اتش من الاس اتش يبقى مين؟ اس. الاس تروح شبكه الاثنين مع بعض. يبقى هشيل ميه من السيرين. ركز معايا يا بنتي بقى. هشيل او اتش ومن الهوموسيستين اشيل ايه؟ اتش. يتبقى الاس تشبك الاثنين مع بعض. شفت الشكل هيبقى ازاي؟ هيبقى من السيرين باقي سي اتش 2 ودي سي اتش ان اتش 2 ودي سي او اتش. وسيادتك من الهوموسيستين باقي اس شبكه اهي مع السي اتش 2. شبكه سي اتش 2 سي اتش 2 سي اتش ان اتش 2 سي او اتش. ركز في لغه الالوان. المركب اللي اتكون ده اسمه ايه؟ قال لك والله اسمه سيستا ثايونين. اسمه يا جماعه سيستا ثايونين. واتكون اهو باي ريموفال اوف ووتر. والانزيم يا ساره اللي صنع سيستا ثايونين اسميه سيستا ثايونين سينثيز ولا سينثيتيز؟ من غير اي تي بي يبقى اسميه سيستا ثايونين سينثيز. لو قلت لك يا ساره ده محتاج كو انزيم من غير ما تفكري مين؟ دي. يبقى بص عملت ايه؟ عملت رياكشن للسيرين مع الهوموسيستين
وشلت ميه وشبكت الاثنين مع بعض بالسلفر وعملت سيستا ثايونين. يقول لك هكسر بقى السيستا ثايونين باضافه ميه. هكسر السيستا ثايونين باضافه ايه؟ انت بتهرب، ما لو اضفت ميه يرجعوا زي ما كانوا. اوعى تفتكر بخيالك المريض ان اعمل كده، طبعا انا هضيف ميه ولكن in a reversed manner. يعني اللي خدت منه هو اتش هيديله واللي خدت منه اتش هيديله. مين يا احمد عمل كده في المنهج قبل كده؟ اسمه ايه؟ اسمه ايه الانزيم؟ يا فاشل يا بايظ، حاجه في عينك. ايه مش في دماغك، افتكر. اكوليتيز صح يا ابني. اسمك ايه يا ابني؟ برافو يا احمد، هو اكوليتيز. كان بيشيل ميه من الستريت يعمل سيس اكوليتيز، يحط ميه في الريفرس دماغ فيدين الايزومر وفي الستريت اللي هي الايز ستريت. يا عم صلى النبي. الله، قال بيقولوا ان الترم الاولاني 50% من الفاينل. بيقولوا الكلام ده هنتعب فيه تاني، بيقولوا يا لهوي. وانا كنت بقول هدخل بيكم التصفيات، ده انا عارف ده كده. تصفيات الامتحانات. طيب فهضيف ميه ان ريفرس مانر. بص يا باشا اعمل ايه؟ يقول لك هاخد الاس دي كانها تبع اس 3 وهضيف هنا اتش وهضيف هنا سيادتك او اتش. ده اللي هيحصل بالظبط. يبقى الاتش هعتبرها تبع مين؟ تبع السليم واضيف لها اتش، وهنا هضيف او اتش. بص الشكل هيبقى ازاي؟ وركز في لغه الالوان. هيبقى عندي سي اتش 2 شبكه في سي اتش ان اتش 2 ودي سي او اتش، وهنا هحط سيادتك الاس اتش بتاعتك بلس هيبقى عندي هنا سي اتش 2 مع سي اتش 2 مع سي اتش ان اتش 2 ودي سي او اتش، وهنا خدت سيادتك او اتش. بس سيادتك انا شلت من السيرين او اتش اديت له اتش على السلفر بقى عنده اس اتش، وخدت هنا من الهوموسيستين اتش اديت له او اتش وكونت المركب ده. طب انا عايز اسمي بذمتك بقى يا جدع، بذممك اهو. المركب ده اللي هو سي اتش 2 اس اتش سي اتش ان اتش 2 سي او اتش ده مين؟ سيستين. طب عايز اسمي المركب التاني ده اسميه ايه؟ قال لك ما اعرفش. طب ايه رايك لو خبيت السي اتش 2 دي يبقى مين؟ يعني كده سيرين زي الكربونه، واللي زي الكربونه يبقى اسمه ايه؟ هوموسيرين. يبقى اداني سيستين وهوموسيرين. والانزيم اللي كسر السيستا ثايونين باضافه ميه ده هيدروليز، يبقى اسميه سيستا ثايونيز. لو قلت لك محتاج كو انزيم من غير ما تفكري مين؟ بي ال بي. وده الرياكشن اللي صنعت بيه السيستين. لمن يفهم في لغه الالوان، لمن يفهم في لغه كربونات السيستين مصدرها مين؟ السرين. لكن الثيول جروب وفي السيستين مصدرها مين؟ هوموسيستين. اتفقوا يا جماعه؟ لو بيحصل في انتقال لامينو جروب من مكان لمكان اسمه ايه؟ ترانسامينيشن. طب لو في انتقال لميثايل من مكان لمكان ترانسميثايليشن. هنا حصل انتقال لمين؟ لسلفر من الهوموسيستين للسرين. يبقى لما حصل انتقال لسلفر الرياكشن ده اسمه ايه؟ ترانسسلفوريشن رياكشن. ده الوحيد والاخير اللي في المنهج اللي ترانسسلفوريشن. مفيش تاني في المنهج ترانسسلفوريشن. فيقول لك السيستين يتصنع ازاي؟ اللي فاهم هيقول لك ايه؟ ترانسسلفوريشن رياكشن between serine which provide mean the carbon skeleton and the homocysteine which provide mean the thiol group. وده بمساعدة two enzymes cystathionine synthase وcystathionase وبوث require PL. قول يا باشا. forming by a trans-sulfuration reaction يا مروان between serine يا مروان وprovide يا مروان الكربون سكيلتون and the homocysteine يا مروان which provide يا مروان الثيول جروب. الله يحرقك يا مروان. ربنا يخليك يا دكتور. يبقى ده الرياكشن اسمه ترانس-سلفوريشن رياكشن وسيستاثايونين سينسيز وسيستاثايونين دول الانزيمز محتاجين بيل. في ناس بتقول انا ما بحبش الفهم بتاعكم ده وحش، الفهم بتاعكم ده يعقد، انا ما بحبش الفهم، انا بحب التلصقه. بتحب التلصقه يا معلم؟ يقول لك سيرين مع هوموسيستين عملوا سيستاثايونين. اروح مكسر بالسيستاثايونيز وابدل كلمه هومو،
فاللي كان سيرين ياخدوا الهومو يبقى هومو سيرين، واللي كان هومو سيستين شلت منه الهومو يبقى مين؟ كده احلى. ليه انتم قاعدين كده احلى بثقه؟ ايوه يا نهار اسود براحتكم تحبوا تلصقوا براحتكم. يبقى عندي سيرين وهومو سيستين اتفاعلوا مع بعض عملوا سيستا صيامين. كسرت يا باشا، لما كسرت انا بدلت كلمه هومو بس، اللي عملته بدلت كلمه هومو. كان اسمي سيرين خدت الهومو بقى اسمي ايه؟ هومو سيستين. واللي كان اسمه هومو سيستين شلت منه الهومو بقى اسمه سيستين. يبقى هو مش ترانسفورميشن، ترانس هومويشن تقريبا حاجه زي كده. نقلت الهومو من مكان لمكان. يبقى ده السينثيسيس اوف السيستين. طب ده جلوكو ولا كيتو ولا ميكس؟ سيستين جلوكو ولا كيتو ولا ميكس؟ جلوكو، لان الكيتو اسيد بتاعه بايروفيل. يبقى لو قال لك السيستين جلوكو ولا كيتو ولا ميكس تقول جلوكوجينيك. as it gives pyruvate بانزيم اسمه سيستين دي سلفايدريز. وعلى فكره السيستين دي سلفايدريز خدناها في السبيسيفيك ريزولت اوف ديامينيشن، قلنا اي امينو اسيد فيه اس اتش جروب هيشتغل عليه بالسيستين دي سلفايدريز. هطلع الاس اتش دي في صوره اسمها اتش 2 اس يعني هيدروجين سلفايد، يديني الفا ايمينو بروبيونيك، راح مدخل ميه ومطلع امونيا يديني البيروفيت. لو عايز تختصر قولهم الاثنين مع بعض، سيستين دي سلفايدريز بيحول السيستين لبيروفيت ويطلع H2S اللي هو هيدروجين سلفايد، وعشان كده السيستين از جلوكوجينيك امينو اسيد. خلاص براحتك نستناكوا عادي رسم. يبقى ايوه يا باشا بتاع ده انت الرساله دي ما فهمتش منها كده. بتاعت ايه يا باشا؟ ما اعرفش بتاعت جلوكوجينيك. السيستين جلوكوجينيك عشان في انزيم شغال عليه مخصوص اسمه سيستين دي سلفايدريز، بيطلع الاس اتش في صوره اسمها H2S هيدروجين سلفايد ويديني كيتو اسيد اوف السيستين اللي هو بايروفيت. بقى عندي بايروفيت جلوكوجينيك، وده خدناه في السبيسيفيك ميثود اوف ديامينيشن. الدي سلفايدريز بتطلع من السيستين H2S ويديني بايروفيت، وده يدي جلوكوز يبقى جلوكوجينيك امينو اسيد. تعالى للمفيد بقى يا باشا، والمفيد والاكيد هو importance of the system. يلا يا باشا importance of the system. الامبورتنس اوف السيستين سؤال ريتد لا ولم ولن يخلو من امتحان. وعشان هو سؤال ريتد اكتب عندك، اكتب يلا اكتب. بتكتب ايه؟ بكتب جي بحروف كلمة بكتب جي. امبورتنس اوف السيستين بحروف كلمة بكتب جي. البي قال لك مهم فور بايل سولت فورميشن. مين قبل كده خدناه بيعمل بايل سولت؟ جلايسين. هل السيستين بنفسه بيدخل في تصنيع البايل سولت؟ قال لك لا، ده السيستين بيدي تور ولا تورين؟ بيدي تورين. السيستين بيدي تورين والتورين بيدخل في تصنيع البايل سولت. يقول لك بقى ازاي؟ هاو سيستين كان جيف التورين. دي شويه رياكشن لما بتيجي في الامتحان بتبقى سنه سخنه. بص بقى ازاي سيادتك السيستين بيدي تورين. في الكتاب سيادتك، في الكتاب سيادتك مش في الكتاب. هو انت عارفه اللي في الكتاب عشان ازودك عنه اسكتي خالص. قال لك مش في الكتاب. ده يا باشا السيستين هشتغل الانزيم اسمه سيستين اوكسجينيز. الاوكسجينيز يضيف O2. هيضيف O2 فين؟ قال لك على الاس، فيديني CH2SO2H مع CHNH2 مع COH. ده يا باشا بنسميه سيستين سلفينيك اسيد.
او سيستين سلفونيت. اسكت عليه، اروح شغال عليه بالاوكسيديز واضيف كمان او. فين يا مصطفى؟ برضه على الاس. فمكان ما انا اس او 2 هبقى اس او 3، هبقى سي اتش 2 اس او 3 اتش مع سي اتش ان اتش 2 مع سي او او اتش. ده اسميه ايه؟ قال لك سيستيك اسيد. ده اسمه ايه؟ سيستيك اسيد. اسكت اهي، اروح عامل دي كاربوكسيليشن للسيستيك، واي امينو اسيد دي كاربوكسيليز على السهم بي ال بي. السي او او دي تطلع في صوره سي او 2 والاتش ترجع على اللي قبلها، فهبقى سي اتش 2 اس او 3 اتش شبكه مع سي اتش 2 ان اتش 2. ده بقى يا باشا اللي اسمه تورين، وده اللي يباين مع باين اسيد ويدي باين صوت. عينيا يا حبي يا رقيق، انا لو جبت تاكل الرياكشن دي لو ما بتيجي في الامتحان بتبقى سنه سخنه. ممكن تيجي مش كتير بس ممكن تيجي، لكن انتوا بتتلغي من دماغكم في وسط الرياكشنز الكتيره، بتتنسي خالص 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 خالص. فعشان كده انا بقول لك من دلوقتي اكد عليها، اكد عليها. لو جت في الامتحان نص الدفعه مش هيكتبها، نص من اكتر والله. لا من غير فورمل يا سلام، لو الدكتور كتر خيرك بس مش محتاجين فورمل. لا خدي الاسامي زي الفل. السيستين بالاوكسجينيز احطه او 2 على السلفر، بدل ما هي اس اتش بقت اس او 2 اتش، يبقى اسمي ايه؟ سيستين سلفينيت. اروح حاطط كمان يا زهير او بالاوكسيديز يبقى اس او 3 اتش، يبقى اسمي سيستيك اسيد. السيستين بيدي كاربوكسيليز يدي تورين، والتورين يدخل في تصنيع البايزول. مين يا محمد اكتر؟ الجلايسين ولا التورين؟ 80% جلايسين و20% تورين. يبقى اول حرف اهو البي بايزول فورميشن. ليه؟ عشان بيدي تورين والتورين بيعمل بايزول. بتكتب يا ابني، بتكتب ايه؟ جي. ايوه، فبعد حرف البي في حرف الاي. الاي موجوده في الاكتيف سايت اوف ميني انزيم، هتلاقي اخر سطر عندك اكتيف سايت اوف ميني انزيم. في كتير قوي من الانزيمات في الاكتيف سايت بتاعها السيستين. عشان نرضي كل الاطراف خدنا انزيم من شابتر ليف وانزيم من شابتر الكربوهيدرات. احنا مش بنزعل حاجه من شابتر الكربوهيدرات، مش مكتوب عندك اكتبه عشان اورال. جليسرال داي 3 فوسفيت دهيدروجينيز، جليسرال داي 3 فوسفيت دهيدروجينيز. ده كان موجود في اي باثوي، اي باثوي جلايكوليس. برافو عليك. ومن شابتر الليبيد كيتو ايسايل سينثيز، ده موجود في اي باثوي، في اي باثوي كيتو ايسايل سينثيز. يا فاشل يا مهندس، اي باثوي فاشله، اي باثوي فاتي اسيد سينثيز. برافو. فاكرين انزيم يا بهوات اسمه فاتي اسيد سينثيز كومبلكس؟ كان سيادتك عباره عن دايمر وكل مونومر 7 انزيم وواحده اي سي بي، وكل مونومر 2 اس اتش جروب، واحد بتاع السيستين وفي الكيتو ايسايل سينثيز، والتاني بتاع الفور برايم فوسفوبنتيسين وفي الاي سي بي. ده حتى بالاماره اتاتشد التو مونومر هيد تو تيل، والاند برودكت هو فاتي اسيد فيه 16 كربونه اسمه بالميتيك اسيد. انا اسف، انا بقلب المواجع. قال يقول لي 50%، 50% مين؟ يا لهوي. فالكيتو ساين سينثيز ده واحد من 7 انزيمات. يو ار هابي، ام شور صح؟ يو ار هابي، all of you are happy. Perfect. يبقى فاتي اسيد سينثيز كومبلكس. بتكتب يا ابني، بتكتب ايه؟ بعد حرف الاي في حرف السي، والسي سيستين فورميشن. سيستين فورميشن. ايه الفرق بقى ما بين السيستين والسيستين؟ دي سهله، دي سهله، دي حاجه نقولها بس. يقول لك لو جبت 2 سيستين زي البتاع ده، كل واحد فيه اس اتش جروب، رحت شلت الاتشتين وشبكت الاثنين مع بعض باس اس، يبقى اسمي سيستين.
يبقى اسمه يا جماعه سيستين. وده اسيدك ولا بيزك؟ نيوترال. ده داي امينو داي كاربوكسيليك. وشبكت الاثنين مع بعض بوند اسمها داي سلفايد بوند، ودي سترونج كوفيلنت بوند. الانزيم اللي بيشيل اتشتين اسمه سيستين ريدكتيز، وده ريفرسبل. يعني ممكن يعمل العكس ويحط الاتشتين ويرجع الاثنين سيستين زي ما كانوا. كل الاهميه بتاع السيستين ان الداي سلفايد بوند اللي موجوده فيه بتمنتين التيرشري والكواترنري ستراكشر اوف البروتين. مين يا احمد اشهر بروتين خدنا فيه داي سلفايد بوند؟ ولو حد شطه غيره انسولين، كان في اثنين دايسلفايد كونكتنج ايه مع بي، وواحده جوه تشين ايه، يعني كونتين 3 كونكتد باي 2. طب وات ايلس؟ وات ايلس؟ ايه كمان؟ السنه اللي فاتت بصراحه يعني كولاجين في عين، كيراتين، اميونوجلوبولين، فايبرونكتين. اكتبوا بجمعهم. طيب بروتين لا هينزلوا في الأورد. بروتين that contain disulfide bond أو contain cysteine. بروتين that contain disulfide bond أو cysteine. طبعا أشهرهم الإنسولين، كيراتين، وإميونوجلوبولين، وفايبرونكتين. كل ده يا باشا فيها دايسلفايد، وأي دايسلفايد تو سيستين شغالين مع بعض. انسولين، كيراتين، اميونوجلوبولين، فايبرونكتين. يا ابني بتكتب ايه؟ ايوه جي. فبعد حرف السي في حرف التي. التي يا تسنيم ثايو ايثانولامين فورميشن. ثايو ايثانولامين فورميشن. لو تفتكري بقى يا اما تيجي في وشي ايه الفرق ما بين السيرين والسيستين؟ ايوه يبقى الفرق قلناه في اول الموضوع اهو. قلنا السيرين فيه او اتش، السيستين فيه اس اتش. طب هو السيرين باي دي كاربوكسيليشن كان بيدي ايه؟ طب اعمل ايه طيب؟ طب مين فيكم السيرين باي دي كاربوكسيليشن ايه؟ حتى انت يا احمد ايثانولامين. طب صح ماشي برافو. اتاكدت ان في واحده فيها رقم اشوف الباقيين فشله دول. يبقى السيرين باي دي كاربوكسيليشن يدي ايثانولامين، وده ما فيهوش اس اتش، ده ما فيهوش ثايول. والفرق ما بين السيستين والسيرين ثايول. طب لو كان السيرين اللي ما فيهوش ثايول ادى ايثانولامين، يبقى السيستين اللي فيه ثايول يدي ايه؟ يا سلام. اخيرا نطقوا. يا لهوي. ثايو ايثانولامين. بيقول لك الثايو ايثانولامين بيجي من السيستين باي دي كاربوكسيليشن، وانت المفروض تكون اكسبكتنج الكلام ده، لان السيرين ادى ايثانولامين والفرق ثايول، يبقى السيستين هيدي ايه؟ ثايو ايثانولامين. هتتبسط. اوعدك هتتبسط. بص بقى يقول لك الثايو ايثانولامين بينتر في الاستراكشر اوف كومباوند اسمه 4 برايم فوسفوبنتسين. هتنبسط. 4 برايم فوسفوبنتسين. وال4 برايم فوسفوبنتسين ده موجود في الاستراكشر اوف حاجتين. حاجه خدناها اسمها اي سي بي، ايسايل كارير بروتين، وده جزء من الفاتي اسيد سينثيز كومبلكس. الحاجه الثانيه في الفيتامين ان شاء الله ناخدها كواش. هناخدها السنه دي برضه تاني ان شاء الله. يبقى سيادتك الثايو ايثانولامين ده بيجي من الديكاربوكسيليشن اوف السيستين. وظيفته بيدخل في الاستراكشر اوف ال4 برايم فوسفوبنتسين، وده موجود في الاي سي بي ايسايل كارير بروتين وكمان في الكواش. يا ابني تكتب ايه؟ ايوه بعد حرف التي في حرف البي، والبي بابس فورميشن. بابس فورميشن. زمان سيادتك كنت صغير ولسه في سنه اولى وبقول لك احفظ بابس والسلام. دلوقتي في سنه ثانيه في الترم الثاني يعني فرق الكعب وتتخرج لازم تعرف الفول نيم. 3 برايم فوسفو ادينوزين 5 برايم فوسفو سلفيت. حفظتوا؟ طب نقوله تاني؟
3 برايم فوسفوادينوزين 5 برايم فوسفوسلفيت. والبابس ده اخره حرف ايه؟ اس. شغلته ايه؟ سلفيت دونر لاي مركب عايز سلفيت. مين يا ريم اهم مركب في جسم فيه سلفيت؟ فاهمين؟ جاز. اي حاجه مستلزمه عشان تنظيم بس. جاز ده كان سلفيت كونتين وسلفيت كمان. السلفوليبيد، السلفوليبيد كمان. الديتوكسيفيكيشن مهم كمان للديتوكسيفيكيشن. ازاي من السيستين اعمل بابس؟ يقول لك السيستين دي سلفايدريز بيطلع H2S اللي هي هيدروجين سلفايد. الهيدروجين سلفايد اللي طالعه من الاكشن وفي السيستين دي سلفايدريز هي اللي بتعمل بابس. يبقى ازاي بعمل بابس؟ الديسلفايدريز يا ترى هيطلع ايه؟ هيدروجين سلفايد H2S. والH2S هو اللي بعمل ايه؟ بيه بابس. بتكتب يا ابني تكتب ايه؟ جي. مين الجي بقى؟ ده اللي انتوا عارفينها صح؟ مش جلوتاميت وسيستين وجلايسين. وحتى كان اسمها GSH ليه؟ عشان في الاكتف سايت بتاعها سيستين، وده المكان اللي شغاله فيه. يبقى الوظيفه بحروف كلمه بكتب جي. اخشى ما اخشاه ان النيمونكس دي تدخل في بعضها. يعني ده يدخل في ده وده يدخل في ده يدخل في ده، وتلاقي في الاخر ما انتش عارف دي بتاعت اي امينو اسيد، حافظهم بس مش عارف بتاعت مين. عشان كده الطلبه اللي عندهم بيقولوا لي دكتور احنا اول حاجه نعملها في الفاينل ندخل على الديسك نكتب شاب بجد جلايسين، ايوب دي اسبرتين مش عارف ايه، ونشوف اللي تيجي ونكتب بقى على طول بقى. فالبي بايل سولت فورميشن، وسيادتك الايه اكتف سايت اوف ميني انزايم. على فكره لسه ما خلصتش والله، اسمع شويه والله لسه ما خلصت، عشان بس ما نفوسكم المريضه ما تتخيلوش ما خلصت سيستين فورميشن وثايرو اي ثيرابين بايكاربوكسيليشن وبابس فورميشن جلوتاثيون فورميشن. ديس اوردرز اوف السيستين اخر مرضين في البتاع الاصفر الكبير ده. دي ديس اوردر بتاع السيستين والسيستين. هي مكانها هنا بس شبه حطها مع الميثيونين، عشان تلاقي مكان فاضي. تحس ان كل مكان فاضي في الكتاب حاجه اتشالت منه، ما بيحطوش حاجه مكانها. عايزه ايه؟ امشي بقى البيت ده. ولا بس ولا بتاع. خدي تاكسي. يلا امتحان تو ديزيزز مرتبطين بالميتابوليزم اوف سيستين اند سيستين. اول مرض اسمه سيستينيوريا. سيستينيوريا، وفي رواية أخرى سيستين لايسينوريا، وفي رواية ثالثة سيستين أرجينين لايسينوريا. كلهم صح. سيستينيوريا أو سيستين لايسينوريا أو سيستين أرجينين لايسينوريا. هذا يا باشا جيناتيك ديزيز السبب ديفكت في الترانسبورتر وفي الداي امينو اسيد في الكدني. الله، فاكره ان المين امينو اسيد ابزوربشن طريقتين، صوديوم ديبندنت ابزوربشن وجلوتاثيون ديبندنت ابزوربشن. ده حتى بالاماره الصوديوم كان عايز يعمل ايه؟ حتى بالاماره الصوديوم كان عايز يعمل ايه؟ والجلوتاثيون ده حتى بالاماره مين كان اهم؟ ما انه محتاج اي تي بي. ولما شرحت الصوديوم ديبندنت قلت لك مش مهم الطريقه ماشيه ازاي، المهم الترانسبورتر. اصل في دكتوره 7 ترانسبورتر افكرك ولا في واحد فور سمول نيوترال، واحد فور لارج نيوترال، واحد فور الاسيديك، واحد فور الداي امينو اسيد، والداي امينو ده بيزك مع سيستين، واحد كمان فور الامينو اسيد، واحد فور البيتا امينو اسيد، واحد فور الدايبوكاين. وقلت لك زي ما موجود الترانسبورتر دي في الانتستين في زيهم بالظبط في الكدني عشان ايه؟ الري ابسوربشن. والمصحف قلت لك والله قلت لكم يا جماعه ربنا شاهد عليا، قلت لكم ان بيحصل ديزيزز
نتيجه ديفكت في هذه الترانسبورت 2 ديزيزز، وهيبقوا في امتحان انيومريت يقول لك ديفكت ان امينو اسيد ترانسبورت يعمل ديزيز زي ايه؟ ده واحد منهم. سيستينيوريا، ديفكت في الترانسبورتر بتاع الداي امينو اسيد، كدني ولا انتستين؟ كدني. وبالتالي الداي امينو اسيد مش عارف اعمل لهم ري ابزوربشن وهينزلوا في اليورين. مين ينزل في اليورين؟ قال لك اول واحد السيستين والاورنيثين واللايسين والارجينين، دول اسمهم داي امينو اسيد ينزلوا اليورين، سيستين واورنيثين ولايسين وارجينين. عارف يا مروان الشخص ده لو عايز تعالجه تعالجه ازاي؟ اديله كولا هيبقى زي الفل. كولا يبقى زي الفل، يبقى 100 زي الفل. فبحروف كلمة كولا سيستين وورنيسين ولايسين وارجينين، بحروف كلمة ايه؟ كولا. السيستين والاورنيسين واللايسين والارجينين هينزلوا يورين، ما ينزلوا ولا يعمل حاجة، ينزلوا يا عم. مش مشكلة ان هم ينزلوا، المشكلة ان السيستين ده مركب كبير، ده عبارة عن 2 سيستين شابكين مع بعض، فهو نازل يورين يحصل له كريستاليزيشن ويعمل رينال ستون. انا اخبطك في وشك رينال ستون تقولي 3 كلمات، التايب ايه؟ الشيب ايه؟ علاج ازاي؟ سيادتك التايب هنا اوف رينال ستون سيستين ستون، يبقى نوعها ايه؟ سيستين ستون. شكلها ايه؟ هيكساجونال، وهيكساجونال يعني زي خلية النحلة كده. التريتمنت ايه؟ بلينتي اوف فلويدز، برافو عليك انت متألقة على اسمك ايه؟ برافو يا هديل، هديل ولا هدير؟ هديل، برافو يا هديل. بلينتي اوف فلويد والكاليزيشن اوف فلويد. طب مين يا هديل خدناها قبل كده بجد؟ المرض اسمه ايه؟ برايمري هايبر اوكزالوريا. ما بلاقي حد بيجاوب مش لاقي حد، ففرصه مش هتتكرر تاني دي. يبقى البرايمري هايبر اوكزالوريا كان نوع الستون ايه؟ اوكزالوريا. وشكلها ايه؟ وعلاجها ايه؟ نفس الكلام، بلينتي وفلويد والكاليزيشن اوف فلويد. وده ديزيز مهم قوي قوي اسمه سيستينيوريا، ديفكت في الترانسبورتر بتاع الداي امينو اسيد اللي في الكبد. تعالى على التاني بقى، والتاني غامض شويه، اسمه سيستينوزيس. اسمه ايه؟ سيستينوزيس. What is the meaning of osis؟ اوزس يعني ايه اوزس؟ ايوه حاجه زادت واكيوميليتد وديبوزيتد في التيشوز. فاكره ست الجلايكوجينوزس، اسفنجو ليبيدوزس، ميوكوبوليساكرايدوزس، اسيدوزس، اي اوزس يعني حاجه زايده واكيوميليتد في التيشوز. هنا اسمها ايه؟ سيستينوزس. السيستينوزس ده جيناتيك ديزيز، ومكتوب عندكم متلخبطه شويه في الكتاب، ابقى ظبطوها زي ما هكتب كده. جيناتيك ديزيز، الكوز ايه؟ ابدا بالكوز. ديفكت in a protein called cystinosin. ديفكت في بروتين اسمه ايه؟ سيستينوزين. والسيستينوزين ده انتجرال بروتين موجود في اللايزوزومال ممبرين. انتجرال بروتين موجود في اللايزوزومال ممبرين اسمه سيستينوزين. مسؤول عن ايه السيستينوزين؟ قال لك بيعمل اكسبورت للسيستين اوتسايد اوف اللايزوزوم. يبقى السيستينوزين ده موجود في اللايزومال ممبرين، وظيفته اكسبورت، بيخرج بيطرد السيستين بره اللايزوم. طب ايه رايك بقى لو حصل ديفكت في هذا البروتين اللي اسمه سيستينوزين؟ هعرف اعمل اكسبورت للسيستين اوتسايد اللايزوم؟ لا، يأكيوميليت السيستين جوه اللايزوم، وحاجه بتأكيوميليت يبقى اسمها ايه؟ سيستينوزيس. يبقى ديفكت في السيستينوزين، وده انتجرال بروتين في اللايزومال ممبرين، مش هعرف اعمل اكسبورت للسيستين بره اللايزوم، تزيد السيستين في اللايزوم وتعمل سيستينوزيس. طب ما تعمل هيحصل ايه يعني؟ ما تزيد. قال لك لو زاد السيستين جوه اللايزوم ده هيعمل امبليفيكيشن اوف الابوبتوزيس.
هيألتر وكمان يامبليفاي الابوبتوزيس، يعني يزود معدلات الابوبتوزيس especially في الابيثيليال لايننج اوف الكدني. يعني كل الابيثيليال سيل اللي في الكدني يحصل لها ايه؟ ابوبتوزيس، تموت نفسها، وهذا يؤدي بالقطع الى رينال فيلير. تاني مش صعب. اسمه ايه يا نادين؟ سيستينوزيس. ديفكت في ايه؟ في بروتين اسمه سيستينوزين، انتجرال بروتين في اللايزوما ميمبرين. وظيفته هي تعرف سبورت اوف السيستين اوتسايد اوف اللايزوما. طب باظ السيستينوزين مش هعرف اعمل اكسبورت، يأكيوميليت السيستين جوه اللايزوزوم ويعمل سيستينوزيس. طب لما يزيد السيستين يعمل ايه؟ هيألتر ويأمبليفاي، يعني يزود معدلات الابوبتوزيس سبيشالي فين؟ في الابيثيليال لايننج بتاع الكدني، فيحصل رينال فيلير. بلاقي الديزيز ده باستمرار associated with generalized امينو اسيدوريا. يعني دايما بلاقي associated with generalized امينو اسيدوريا، كل الامينو اسيد تنزل يوريك. هيسألك في الامتحان ليه؟ تقول له طبعا عشان في رينال فيلير، بس ده مش صح. يعني مش الرينال فيلير هي اللي سبب في الجنرالايزد امينو اسيدوريا. انا بلاقي الجنرالايزد امينو اسيدوريا موجوده ايفن قبل الرينال فيلير. طب ليه طيب؟ ليه معاه جنرالايزد امينو اسيدوريا؟ ليه السيستين لما يبقى في اللايزوم ينزل امينو اسيد في اليورين محدش عارف. وعلى فكره في البروتين بتاخد كتير. فاكره البيبل ستيراب يورين ديزيز؟ اسوشيتد بايه؟ هايبر جلايسيميا. ليه؟ محدش عارف. فهنا الجنرالايزد امينو اسيدوريا مش سببها رينال فيلير، هي موجوده من قبل الرينال فيلير. طب ايه البروجنوزس بتاع العيان ده؟ فيري بور، وهيضاي ايرلي ان لايف، هيموت في سن مبكره. ليه؟ عشان سيادتك رينال فيلير. لو انا هصنف السيستينوزس يقول لك ده اي كلاس من الامراض تقول له ده لايزوزومال ستورج ديزيز. ده لايزوزومال ستورج ديزيز، في مشكله في اللايزوم، في حاجه بتاكيوميليت في اللايزوم، دي لايزومال ستورج ديزيز. سؤال اللي اخده في الحصه ايه لايزومال ستورج ديزيز؟ خدناها قبل كده. اللي برافو عليك يا احمد يا متالق يا متالق، اسفنجو ليبيدوزس. فاكر يا سيد؟ لا من غير فلوس يا كل. فاكر جوتشر وليمافيك؟ دول لايزومال ستورج ديزيز، والسيستينوزيس برضه لايزومال ستورج ديزيز. اشوفكم